المشاركة ديالنا ديما كتكون على الصعيد الاقاليم الخمسة. اليوم كونا المجلس الجهوي للسياحة، ولا بد خصنا نشاركوا في هذا المعرض هذا، لانه الهدف ديالنا هو ترويج المنتوج السياحي المتنوع ديال درعة تافيلالت. عندنا منتوج متنوع فيه الجبال، جبال الاطلس، وفيه الواحات، وفيه الرمال. الاستفادة هي كنحاولوا ما امكن نعاودوا نجلبوا المزيد من السواح الالمان باش يكتشفوا المنتوج السياحي اللي كاين في درعة تافيلالت. هذا هو الهدف ديالنا. تم الاتصال مع المنعشين سواء على الصعيد من المانيا اللي هما كاينين déjà، وكنحاولوا ما امكن نجلبوا الاخرين اللي مازال ما كيبروغراموش درعة تافيلالت. البنية التحتية كان في جميع الاصناف، كان les bivouacs اللي هما مزيانين دابا de catégorie، كاينين les maisons d'hôtes، وكاين les hôtels اللي هما مثلا زاكوره والاقليم ديال ورزازات والرشيديه وإرفود، فيهم l'infrastructure اللي هي تقدر تستقطب المزيد من السواح ديال المانيا.